السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم كتفرجوا في الماتش ديال الكره. جميعا الدول كلها ان شاء الله تشوف ان شاء الله النصر ديال المغرب. يا ربي تنصرنا، ويا ربي ان شاء الله يربحوا، والله ينصرهم والله يقويهم والله ييسر ليهم يا ربي ان شاء الله. ان شاء الله بلادنا ان شاء الله تربح. كنتمناو الخير كلشي المسلمين وكلشي العرب بحالنا بحالهم ان شاء الله. يا ربي تيسر للجميع يا ربي، في هذا النهار تفرحنا يا رب. انا مجهزة دابا الرايات، غادي نديروا واحد الخرجه ان شاء الله حنا الجالية المغربية اللي في اليونان، الى يسر الله سبحانه وتعالى وربحوا ان شاء الله غادي نخرجوا. انا وجدت الرايات وراهم موجدين ان شاء الله واحد الخرجه، وصحاب ولادي وصحاب ولدي غيجيو يتفرجوا معانا، جلسه عائلية انا وراجلي وولادي وجوج ولاد صحاب ولدي. احنا دايرين اتاي، هما درت لهم عصير، درت لهم الشيبس، هادشي تاع الولاد اللي تعرفوا. وان شاء الله يا ربي نخرجوا منتصرين يا رب العالمين. والسلام عليكم، وان شاء الله نتلاقاو في النصر ان شاء الله يا رب.